صباح الخير، مساء الخير، واش راكم؟ كيما موالف هاد الأوقات الأولى راح ننتظروا شوية. كيفاش جازت لكم السمانة تاعكم؟ Ça s'est bien passé. Déjà رانا الخميس ننتظروا شوية. Bonjour, Monsieur بروان، صباح الخير. راح ننتظروا قليلا. On va attendre un tout petit peu. Donc اللي تبعنا un tout petit peu partout. تعرفوا بلي حنايا on lance un live chaque fin de semaine. دونك كل يوم خميس راح نتكلموا على موضوع جديد. واليوم دونك بديناها منين بدات الفيديو. اليوم راح نتحدثوا على هو موضوع عامة موضوع واحد، ولكن راح ندخلوا فيه on englobera un tout petit peu 2 sujets à 3 sujets. Voilà, mais sinon en gros راح يكون على اولا راح نريبونديو على مسيو مزمارة اللي هاد السيد كان طرح علينا سؤال الاسبوع الماضي وقال لنا عندي محلات تجاريه وكان حايب يعرف. حنايا فهمنا من بعد تكلمنا معاه وفهمنا واش هو الموضوع تاعو، بلي عنده عده محلات تجاريه وما لقاش كيفاش يوصل يربط ما بيناتهم. يعني كانت عنده اون تيماتيك شويه سبيسيفيك. سلام، بونجور، سالو، صباح الخير، مساء الخير. دونك فوالا مسيو مزماره. الوغ واش نقول لك اذا راك تتبعنا ولا راك تشوف لو لايف نتاعنا، لا ريبونس للسؤال تاعك راح تكون اني انا راح نوجهك المركز الوطني للسجل التجاري، لو سونتر ناسيونال دو ريجستر دو كوميرس. هو اللي ممكن يعطيك اكثر قدر ممكن من المعلومات وراح هو اللي يعاونك في هذا الموضوع. احنا واش كنا فهمناك بلي راك حايب توظف ولا يعني تحاول تجد مورد بشري خاص في الجهه تاع التجاره ولا تاع الكوميرس اكسيتيرا. دونك سي بور سا كون ابري سي سكون افي كروي اون فيت، سي سكون افي كومبري. هذا واش فهمنا من بعد كي قرينا اكزاكتومون واش راك حايب وعرفنا واش حبيت. راح نوجهك للمصلحه المعنيه اللي هي لو سونتر ناسيونال، المركز الوطني للسجل التجاري. هو اللي راح يعطيك عده معلومات وافيه كافيه وراح يعاونك باش تلقى واش راك حايب. حنايا راح نكونوا نعاونوك ربما في المورد البشري اللي يكون متخصص في التجاره ولا في الكوميرس، هنا نقدروا نعاونوك. فوالا هذا سيتي اون بارونتيز على مسيو مزماره كان هضر معنا الخميس اللي فاتت. دونك لو سوجي نتاعنا لو دوزيام سوجي اللي حطيناه رانا كتبناه كيما راكم تشوفوا من فوق. راح نتكلموا شويه على لو بوست دو جيستيونير ار اش ولا مسير الموارد البشريه. دونك من فضلكم هضروا معايا، طرحوا لي اسئلتكم. كاين اذا انا ما رانيش نقرا معاكم بزاف كاين لي كوليغ راح يجاوبوكم ايضا او فور اي ميزور. دونك هذه هي. Alors, Monsieur Massi Kaiser César, il a posé une très très bonne question. اللي راح نجاوب عليها مع la fin تاع le live.
est-ce que vous pouvez me faire une orientation professionnelle selon mon CV? On pourra le faire. حاب يعرف اسكو نقدروا نعاونوه باش يوجه السيفي نتاعو ولا باش يوجه السيره الذاتيه ولا باش يوجه الاتجاه الوظيفي اللي راهو حايب ولا المسار الوظيفي تاعو منين راح يجوز. راح نجاوب على هذا السؤال وانا بها قلت لكم لو سوجي نتاعنا راح يكون عنده شويه عدة مواضيع مرتبطه فيما بينها. اولا راح نبداو بلو بوست ولا منصب عمل لو جيستيونير دي ريسورس هيومان. من هو مسير الموارد البشريه؟ وشنو هما لي فولي تاع اللي راهو يمكن انه راح يكون على علاقه فيهم. وشنو هي الاكسبيريونس ولا الخبره الذاتيه اللي لازم يكون عنده. وشنو هو لا فورماسيون ولا الدبلوم اللي لازم يكون عنده. ما هي ليفولوسيون دو كارير بور سو بوست. شنو هاد المناصب الاخرى اللي يمكن انه يكون عنده. دونك فوالا هاد لو سوجي. من بعد نجاوبوا شويه مسيو ماسي ان تو بتي بو نديروا شويه نعاودوا نولوا للتعليم. الوغ مسير الموارد البشريه شكون يقدر يقول لي وشنو هو؟ كيما موالفين نقولوا اكتبوا لي نتوما اقتراحاتكم. حنايا نقول لكم كمؤسسه تاع التوظيف كادي ريكروتور وموظفين مختصين في التوظيف وشنو هو راينا. وانتوما زيدوا قولوا لي بالك كاين اشياء ما نعرفهاش راح نتعلمها عليكم. ولكن اون جينيرال بصفه عامه مسير هدايا او لو جيستيونير ريسورس هيومان هو شخص راح يسير بصفه خاصه 4 مجالات في الموارد البشريه. في المديريه، في لو ديبارتمون، في القسم اكسيتيرا. دونك اول فولي ولا اول مجال في الموارد البشريه كما نعرفوا سي لو فولي ادمينستراتيف ولا لو فولي دو لادمينستراسيون ان جينيرال. لو فولي مجال الاداره بصفه عامه. مجال الاداره وشنو هي الاداره؟ راح يكون هو يسير ولا يتخا en charge de la gestion des courriers, arrivée, départ, de la gestion des contrats, de la documentation en fait. يعني تسيير الوثائق الخاصة بالإدارة. c'est-à-dire les contrats de travail, les attestations de travail, les certificats de travail. هذوما اللي يسون لا دوكيومونطاسيون هذه اللي ليي للاداره والموظف. هذه اول شيء. راح يكون يسير بصفه جد خاصه لو فولي سوسيال اي تو سكي اي بريستاسيون سوسيال c'est-à-dire لا كناس كما نعرفوا. راح يكون هو الوسيط ما بين les institutions étatiques publiques كانت أو privées. donc إلا كانت la prestation sociale بطبعها étatique ولا publique راح تكون لا كناس. إلا كانت privée راح يكونوا tout ce qui est mutuel اللي نعرفوهم. donc هو اللي راح يسير هاد الفولي ولا هاد القوس إلا نحبوا من l'administration. عنده أيضا تسيير لي كونجي اوسي. راح تدخل في لادمينستراسيون. راح يكون وسيط مع لانيم مع المينيستير مع لي. انا قلت لكم كي نقول لكم فقط ماشي غير لاكناس. كل مؤسسه خارجيه على المؤسسه نتاعو اللي راهو يخدم فيها راح يكون وسيط معها. خاصه اللي عندهم علاقه بالموظف. يعني الموظفين اللي في المؤسسه. هذه وحده. اكيد راح يكون وسيط ما بينه وبين الموظف اللي راهو يخدم معاه. سي تو افي نورمال. هذه هي لا جيستيون دو لادمينستراسيون دو لا دوكيومونطاسيون. ثاني لو فولي الثاني المعروف ثاني هو لو فولي تاع لا باي. الاجر، المكافآت، لا ريمونيراسيون، لو سالير هو اللي راح يصيروا ايضا. دونك نعرفوا تو سكي اي اوغمونطاسيون دو سالير اي تو راح يكون لو دوزيام فولي. دوزيام اوسي لو فولي امبورطون ايضا في الموارد البشريه. هذا لو فولي اللي تري امبورطون ثاني
دونك هذه هي راح يكون المجال الثاني. المجال الثالث اللي هو عنده علاقه بال le développement de la ressource humaine dans une entreprise، يعني تنمية المورد البشري هذاك تاعو في المؤسسة. Tout ce qui concerne les augmentations في le poste ولا la carrière professionnelle تبدا قبل ديجا سمحوني قبل ما نبداو في le développement personnel تبدا في le besoin في le recrutement، يعني هذاك التوظيف اللي لازم يكون هو اللي راح يسير. ابخي التوظيف راح يتبع هذا ملف الموظف والموظف بنفسه. Donc après des années peut-être ولا après des mois الموظف هذا يكون عنده une réaffectation ولا راح يكون عنده تغيير منصب ولا راح يقعد في المنصب نتاعو ولا راح يطلع في المنصب تاعو يزيد في المنصب. دونك راح يسير هذا المجال، راح يسير ايضا donc le développement de carrière de cette personne et de cet employé pardon. وايضا راح فوالا التوظيف راح يكون سواء توظيف داخلي ولا خارجي، هذوما انواع. لو كاتريام فولي اي لا فورماسيون سامحوني. دونك في لو ديفلوبمون بيرسونيل كاين اوسي لا فورماسيون واللي هو التكوين، سواء المؤسسه هي اللي تكون الموظف هذاك بنفسها من طرف عمالها، يعني اللي عندهم خبره واللي عندهم ديجا يعرفوا في المجال اكسيتيرا، ولا تبعتهم انهم يديروا تكوينات ودي فورماسيون خارجيه. دونك هذا يدخل في لو ديفلوبمون دا كارير دو بيرسونيل. ensuite le quatrième volet c'est la communication. la communication يعني هي كل ما يخص التواصل والاتصالات بصفه عامه وخاصه، داخليه كانت او خارجيه كما قلنا. داخليه سي كونسير لي نوت لي بروسيدور لي افيشاج اكسيتيرا، تواصل لو فاس ا فاس يعني ما بينه وبين الموظف اللي راهو معاه لو كوليغ اللي معاه اكسيتيرا. وايضا التواصل الخارجي كما قلنا avec toute institution qui a une relation directe ou indirecte aussi peut-être avec l'entreprise elle-même et surtout l'employé بحد ذاته. c'est-à-dire كل مؤسسة عندها علاقة مع المؤسسة نفسها أو الموظف اللي عندها علاقة مع الموظف راح يكون هو الواسطة. ابخي كاين مؤسسات اخرى دي كليون دي بريستاتير، هذه كل مؤسسه كيفاش الاورغانيغرام تاعها كيفاش لا ريبارتيسيون دي تاش اكسيتيرا. ولكن بصفه عامه هذه هي هادو هما لي كات فولي او 4 مجالات اللي هذا المسير تاع لي ريسورس هيومان. اسكو تحبوا لي ريسورس هيومان؟ اسكو فيكم نتوما كاين اللي راهم هنايا ريسورس هيومان ولا كاين غير حنايا؟ الوغ بور كاين اوسي قبل ما نخلص ونحل المجال شويه لي كومونتير باسكو كاين 3 لي كومونتير اللي راهم باينينها. دونك باش نحل المجال بور لا فورماسيون يعني واش لازم يكون عنده هذا المسير الموارد البشريه. اولا اكيد راح يقدر يكون عنده من لو مينيموم تكنيسيان سوبيريور في تقني سامي ولا تقني في الموارد البشريه، تسيير المؤسسات. راح يكون عنده باك بلس 3 ولا باك بلس 4 ولا باك بلس 5 دونك ليسونس ولا ماستر. تسيير المؤسسات، droit du travail، القانون، قانون الاعمال، droit des affaires، كابا، يكون افوكا ممكن دار الكابا هو افوكا. فوالا يقدر يكون ايضا لانه في لاباي باش تعرفوا كاين يقدر يعني ان كونطابل يقدر يسير ايضا، ولكن لازم في الموارد البشريه انا بصفتي نحب هذا الدومين، ولكن نظن انه الواحد باش يكون مسير نظن ما نقولش هذه لازم يعرفوها ولا لازم تكون ماشي قاعده لازمه. نظن بلي واحد اللي يحب ولا اللي راح يدير الموارد البشريه لازم يكون عنده شويه لا باسيون بور لي ريسورس هيومان. فوالا ما لخاطر كلشي يتعلم، ما نكذبش عليكم سي اوسي فاسيل. دونك هذا لو كونطابل اذا تحب الموارد البشريه وعندك لا باسيون بور لي لا ريسورس هيومان بور
pour le développement surtout des ressources humaines يقدر يكون أيضا مسير الموارد البشرية. Voilà. L'évolution de ce poste تقدر تكون من مسير موارد بشرية إلى رئيس قسم موارد بشرية إلى responsable des ressources humaines حتى إلى مدير الموارد البشرية ولا لو ديريكتور دي ressources humaines اللي نعرف. فوالا عنده ايفولوسيون من يقدر ميم يسو سبيسياليز يتخصص في ان دي فولي ستادير يقدر يكون ريسبونسابل دو لا باي ولا ديريكتور du service de la paix يقدر يخرج كاريمون يدير لو ديفلوبمون دو لا ريسورس هيومين دونك يهتم فقط بالتكوين وبالمورد البشري la nomenclature des postes, les fiches des postes, etc. Donc, il peut être directeur, chef de service, etc. يقدر يهتم فقط بالريكروتمون الشيء اللي رانا نعملو حنايا دونك يختص في التوظيف بصفه خاصه دونك سوا ان ريسبونسابل دو ريكروتمون سوا ريسبونسابل دي بروجي دو ريكروتمون اكسيتيرا ويقدر يكون مدير يهتم فقط في الاتصال والتواصل المتبادل ما بين المؤسسات ولا ما بين الموظفين. فوالا الوغ نهضر دوك هادي خلصت انايا لو كوتي نتاعي كثر ريكروت دونك نشوف شويه واش راهم يقولوا لنا هنايا. Massy. Donc, Monsieur Massy, أيضا قال لنا recrutement, gestion de paie, correspondance sociale et GPEC. Tout à fait, exact. يدخل فيه التوظيف، تسيير الأجر donc de A à Z الأجر والمكافآت, les primes, les indemnités et tout. Et la correspondance sociale, la GPEC aussi, tout ce qui concerne le développement du personnel. La correspondance sociale, la correspondance sociale, c'est la CNAS, c'est les institutions étatiques, les mutuelles, donc tout ce qui est prestations sociales. Alors, le responsable de recrutement, c'est le DRH, c'est ça, Monsieur Mostafa. Le responsable de recrutement, ce n'est pas le DRH. Le DRH راح يكون le directeur des ressources humaines يكون عنده فكرة على كاع لي كات فولي اللي هضرناهم دركا لازم يكون يعرف ولا يميتريز لي كات المجالات الأربعة منهم التوظيف. فوالا يقدر ما يكونش متخصص في التوظيف ولكن يميتريز en moi le besoin, le process de recrutement إلى آخره. ولكن ce n'est pas le responsable de recrutement. Le responsable de recrutement يقدر يطلع DRH بصح يزيد يكون نفسه في الأربع مجالات. Voilà. Avoir, être et savoir faire. Je suis tout à fait d'accord avec vous, Monsieur Massy. C'est le savoir-être et le faire. Je suis d'accord pour le... Très bien. Parlez-nous du volet de la formation. Alors, on ne va pas détailler à 100% les volets. Peut-être dire un autre live parce que nous avons un autre sujet à نهضروا. ولكن pour le volet de formation, واش نقدروا نقول عليه هكا بصفة عامة. Le volet de formation مجال التكوين ماشي فقط إذا تعرفوا les ressources humaines. La formation هي دوكا راهي في la réglementation elle est obligatoire ولكن ماشي parce que elle est obligatoire اللي لازم تتندار لخاطر لازم لا ما على باليش الا فهمتكم بيان ولكن le volet de la formation c'est un volet important في المؤسسة اللي راح تكون un développement de carrière du personnel. C'est-à-dire كي تكون نتايا عندك مورد بشري لازم عليك تفورميه بصح ماشي تفورميه باسكو لازم خاطر اوبليغاسيون نو تفورميه باش صح يتفورما باش صح راح يزيد لك اضافه للمؤسسه تاعك. سي سا لو بوت دو لا فورماسيون en fait.
ماشي برك باسكو لازم نخلص هذوك لي 1% ولا لي 2% اللي نديرو نو، ديرها dans le but de je le forme باش المؤسسه نتاعي راح تزيد. فوالا هذه سي لا فورماسيون، تبدا من لو بوزوان دو فورماسيون، يعني لي سيرفيس نتاعي كيف يطرحوا البوزوان تاعهم بلي نسحبوا لا فورماسيون، من بعد يزيدوا. ولكن يمكن اننا نتطرق لهذا السوجي في يوم اخر ان شاء الله. راح يطفى لي برك، جو بونس كو راح تنقص لي لا باتري، سمحوني. فوالا دونك ان شاء الله جودي بروشان راح نزيدو اون ديتاي. زيدوا اعطوني نتوما ارائكم على المسير باش هكا نزيد نخرج لكم ونعطيكم سوجي واحد اخر ونبداو في الموضوع الاخر. Alors, vous travaillez الزول. Oui. انا غير نقول لك ولا يجيو. حبيتش تبان يعني سي تبلي واش راح نزيدو نهضرو. الوغ راح نزيد نهضر لكم دونك لو دوزيام سوجي اللي راح نزيدو ندخلو. دونك كيما قلت لكم شتو وين قلت لكم لو فولي بتاتر فورماسيون تاع المسير، عندك ثاني ليكسبيريونس. باش تكون مسير الموارد البشريه un minimum d'expérience peut-être de 2 années لازم يكون عندك، هذا سي لو مينيموم. فيه بعض سورتو اذا كان مسير موارد بشريه بصفه عامه، سورتو اذا كان الموارد سورتو اذا كان المسير هذايا بصفه عامه لازم تكون عندك معلومات حول لي كاتفول، ماشي من لا باي لا كومونيكاسيون الديفلوبمون الريكروتمون اكسيتيرا. ولكن فيه بعض المؤسسات يمكن انها تقول لك ما نسحقوا فقط عام فقط، نسحقوا 6 شهور فقط، نسحقوا ان بريمو دوموندور. ماشي مشكل، كل مؤسسه كيفاش راح تعمل في التسيير نتاعها. صدق كاين مؤسسات وين ما عندهمش فريمون لو فولي باي، بتاتر شخص اخر اللي راح يسيروا نوت فوالا. الوغ عندي الوغ مسيو مرحبا بك مسيو، يعني ما الثاني مازال ما قريت اسمك. الا تقدر تبعث لنا اسمك كيفاش تقرا. Alors, un gestionnaire ressources humaines s'occupe du côté administration et juridique de la société. Très très bien. Administration en interne depuis la recherche du candidat jusqu'à la paye, en passant par le volet carrière, contrat, formation et volet social, CNAS, CNR, etc. Et en externe, tout ce qui a une relation de la société avec les institutions étatiques, juridiques, c'est de veiller au respect de la réglementation et son application. شكرا جزيلا. هذه النقطة نسيتها أنا، كنت نسيتها سي فري. Elle est très très importante. Le volet juridique aussi في l'administration في المسير هذايا لازم يكون يحرص على انه لا لوا ولا لا ريغلومونطاسيون سابليك في المؤسسه. فوالا الله غالب دي فوا اون ابليك دي لوا ولا دي زارتيكل شويه صارمه، ولكن باش يكون حسن تسيير في المؤسسه. هذه هي لا بارتي جوريديك elle est très importante. دو قلت لكم يقدر يكون عنده اون ليسانس ولا في الوماستر ولا كابا في الدغوا قانون الاعمال. شكرا جزيلا لك سيدي. Alors كيما قلت لكم دونك في ليكسبيريونس اون اني 2 années et tout.
راح ندير لكم ان بتيت اكزومبل لخاطر عندنا كثير ماشي غير كثير بزاف من الناس اللي يقولوا لنا ما راكوش تعيطوا لنا، رانا نبعثوا السي في وما راكوش تعيطوا لنا، رانا نسيو نبعثوا لكم لي زانفورماسيون تاعنا وما راكوش تعيطوا لنا. تو سامبلومون علاش ما راناش نعيطوا لكم؟ راح جو vais vous expliquer un tout petit peu. دقيقه بس قالوا لي بلي كاينه اون اوتر كيستيون كي اي انتريسونت بصح انايا ما لحقتليش. بون دوك لي تيب جو سي كو لي تيب دوك تبعتها لي ودوك نعاود نجاوب هاد لو مسيو جو بونس فوالا يبعثوا لي ليكيب اي جو بوغي ريبوند بار لا سويت. نعاود نولي فقط بتات نعاود ابخي نعاود لا كيسيون. دوك نعاود نولي فقط قلت لكم علاش ما نعيطوا لكمش. راح نفهمكم حاجه، راح نفهمكم فيت في كيفاش حنايا اون فونكسيون ولا حنا نخدمو. اول شيء باش تعرفوا كاين دو بارتي، ياك كاين لا بارتي كانديداتور ولا سي في ولا كانديدا، وكاين لا بارتي ديسكريبسيون du poste à pourvoir. D'accord. واش معناتها؟ عندنا جهتين وقيلا ما راهوش يبان بزاف. يقولوا لي دوك يقولوا لي لي كوليغا الوغ عندك لو كوتي كانديدا ولا لو كوتي سي في، سيتادير اللي انت راك حتبعثه لنا لي فيه المعلومات الاساسيه تاعك، المعلومات الشخصيه، المعلومات حول لا فورماسيون تاعك، المعلومات حول ليكسبيريونس لي كومبيتونس تاعك. كاين لو كوتي descriptif du poste ولا la description du poste à pourvoir. واش معناتها؟ La description du poste à pourvoir لو كان تدخلوا ل n'importe quel site d'emploi ولا تدخلوا ل n'importe quel besoin en recrutement ولا تدخلوا تقراو شتو هاد كلشي اللي واقفين نقراو دي فوا اون نيغليج وتبعتوا كوميم لو بوست لو سي في. ما الا ما نيغليجيتو وقريتو هكذاك يا ربي 1% لا كونديداتور نتاعكم راح تنتاخذ بعين الاعتبار، سينون ما راحش تنتاخذ. بون apparemment ما يبانش لو روج. جيسايري افيك لو كونديداتور ولا سي في. اسكو راهو يبان لكم هكذا؟ زيدوا قولوا لي. ان توكا راني نهضر وراني نكتب، سي با غاف. حابه ندير لكم درس ولكن معليش. وهنايا قلنا ديسكريبسيون دو بوست. ديسكريبسيون دو بوست دونك لو سي في نتاعك رانا تفاهمنا عليه، ولا ديسكريبسيون دو بوست راني قلت لكم. ناخذوا مثال. بون رانا مع هاد لو جيستيونير ريسورس هيومان، نقعدوا مع لو جيستيونير ريسورس هيومان. راح نهضروا اولا lieu de résidence. شتو كنقول لكم علاش لازم تكتبوا لي زانفورماسيون بيرسونيل؟ لا خاطر مهمه جدا جدا جدا، ما نكذبش عليكم. lieu de résidence تاعك نقولوا في دار البيضاء. جيسبر كو راهي تبان. lieu de résidence تاعك راهو في دار البيضاء، داكوغ. وعندك لا فورماسيون تاعك نتايا درت licence en gestion d'entreprise وعندك l'expérience نتاعك نقولوا une année. درت un stage pratique peut-être de 3 mois. D'accord. هذا ما كانوش نسحقوه. lieu de résidence, la formation, une année d'expérience. On est d'accord. هذا خلصناه. دوكا نروح انايا لو بوست. داكوغ. لونتربريز هاديه وين راهي؟ لونتربريز هادي نديروها جايه في الجي سونتر. الجي سونتر، اودان،
1er mai, Belcourt, les environs. Donc voilà. La description ou le poste à la gestionnaire RH عند هذه المؤسسة اللي جاية في أجلكم يسحق bac plus 3 ou plus, d'accord. في RH ou la gestion, économie, تسيير, اقتصاد, droit peut-être. ويا رايحة ويطلب 3 années d'expérience. يطلب 3 années d'expérience ويزيد معاهم une maîtrise du logiciel PCP ou la PC Compta, c'est-à-dire راهو زاد قال لكم بلي كنسحق واحد في le volet paye. On est bien d'accord. Volet paye plus les ressources humaines, l'administration, le volet social, la juridique, la communication, etc. Donc, كنديروا معادلة خفيفة ظريفة. نتايا هاوليك السي في تاعك وجيت بوستوليت ليه هنايا. اوكي. انا راح نقرا السي في تاعك وقدامي كاين لا فيش دو بوست ولا لا ديسكريبسيون تاع لو بوست هذايا جيستيونير RH. نبدا اول شيء دار البيضاء الجي سونتر ما عندها حتى علاقه. هذيك جايه في الشرق والاخرى جايه في الغرب. ميم سي تقول لي نروح ونولي نسيت المعرفه نسيت نعرف صالح. باغ اكزومبل نتايا لي بريتونسيون سالاريال تاعك 4 ملايين وهنايا يعطيك 5 ملايين. فوالا باغ اكزومبل داكور. باغ اكزومبل تاع لي بريتونسيون تاعك راك حايد فقط 40 كاديا وهو راهو يمد 550,000 5 ملايين. قلت لكم ديجا دار البيضاء الجي سونتر ما راحش يقبلك ميم سي حنايا باغ اكزومبل نبعثوك ونجيبوك ونديروك لونتروتيان امبوسيبل. دار البيضاء الجي سونتر راهي لا تساوي. باغ اكزومبل دوكا نروحو نشوفو ليسونس en gestion d'entreprise. نتايا درت 3 mois de stage pratique وهنايا قالك باك بلس 3 او بلس في لي ressources humaines, في لا جيستيون, في l'économie, في droit. هنا راك سوا هنايا عندك اون اني نتايا في السي في تاعك معليش هنايا في خطا ابارامون. هنايا نديرو 4 ملايين هما يمدو نتاع لي بريتونسيون سالاريال تاعك 5 ملايين كبيره وبعد نديرو لو كونترير. دونك فوالا. المهم لا فورماسيون تاعك لو ديبلوم راهم يتساواو. دونك هنايا راح ناخذ بعين الاعتبار لا فورماسيون اي لو ديبلوم. هذا سي اوكي. عندك اون اني ديكسبيريونس وعندك 3 اني ديكسبيريونس. كيقول لك اون اني ديكسبيريونس الوغ كو نتايا ما عندك ني لوجيسيال ولا ميتريز du PC Compta ولا le logiciel de la paye وهو il a demandé la maîtrise ou il a demandé 3 années. 3 années واحد مؤسسة كي demandé 3 années ça veut dire واحد متمكن خلاص على باله يعرف ديجا لي بروبليم تاع المؤسسة يعرف واش يقدر يصرى لكم مشكل ويقدر يحل. فهمتوني؟ سي بور سا كي ديمونديو 3 سنين للفوق سيتادير كو لازم واحد متمكن ماشي بس انت ما تقدرش لهذاك الشيء ولكن انت مازال ما تلاقيت بمشاكل راهي حتى تقدر تسيرها. فوالا. دونك اون اني ديكسبيريونس دون peut-être comme secrétaire ressources humaines ولا بالك
ما راحش يقبلوك لخاطر الان و 3 راهو بزاف بعيد. لو كان تقول لي 2 اني ادمي يقدروا يضربوا لنا يقدروا يدوك، ولكن الان و 3 سي تري لون. دونك باغ اكزومبل هنا في ليكسبيريونس ما راهيش تساوي. نولوا لو سالير لي بريتونسيون سالاريال تاعك. بون مع الاول كنت درت 4 ومن بعد ذاك لونتربريز تمد 5. ممكن فيه بعض المؤسسات بالك يقبلوا، ولكن ما شكيتش على خاطر اون اني ديكسبيريونس ما راحش تكون تساعدهم هما. اون اني ديكسبيريونس راح يزيدوا يديروا لك فورماسيون، بالك هما ما راهمش ما عندهمش ليفيكتيف اللي لازم، بالك ما يقدروش في هذاك الوقت، بالك يسحقوا واحد في لورجونس دونك ماشي تاع نعلموه تما، بالك يتعلم راهو ديجا معلم جانا. دونك سي فور بوسيبل ميم سي فو بريتونسيون سالاريال يكونوا هابطين، ليكسبيريونس جو ان تري غون رول باش تكونوا على بالك. مي مثلا معليش نبدلو بتاتخ نتايا دومونديت 5 ملايين وهما كانوا مثلا دومونديت برك 4 ملايين هما يمدو 5. دونك لي بريتونسيون سالاريال نتاوعك راهم عاليين على واش راهم حالين. هما مدو 4 ونتايا راك حايل 5. دونك هنايا ما طافش. هذه في المثال الاول. جيسبر كو فهمتوني واش حبيت نقول هنايا في لو كوتي. كي تكونوا فو بوستولي، كي تكونوا تبعتوا لو سي في تاعكم، ماشي باسكو نتايا عندك واحد ولا زوج يا سيدي ها راك في الجي سونتر، راك في الجي سونتر راك دومونديت 2 ملايين كاع باش يدوك برك. بصح لو كوتي اكسبيريونس دي فوا ان كريتير بو اتر اليميناتوار. دونك نتوما واش ديروا؟ essayez de lire la description. ما تشوفوش بلي عندكم واحد برك يا بوستولي. شوف كاع لي دوموند et les exigences تاع لو بوست. des fois voilà, il faut donc réunir les 100% du poste. c'est-à-dire que عندك قال لك عندي نسحق واحد 3 سنين باغ اكزومبل، نروحوا لواحد يزيدوا ثاني تبعتوا لنا عباد وين قالوا لنا واش انايا عندي قريب 5 سنين ولا 7 سنين وانا في هذا البوست، ولا يعني عندي الخبره الكافيه باش ندير هذا لو بوست، مي بصح ما قبلتونيش. يا اخي ولا يا سيدي، لا كونديداتور نتاعك ولا لو سي في نتاعك الي سور كاليفيي. الا انت عندك 7 سنين وهو يسحق فقط 3 سنين، ما عندوش في المؤسسه تاعو في هذاك الوقت ان بوست ياخذ هذا القدر من الخبره نتاعك. يسحق واحد عنده 3 سنين، يسحق واحد عنده عامين، ما يسحقش واحد دار بس دي فوا كاين عباد يحتاجوا عمل حبسوا الخدمه تاعهم و ils sont des responsables, ils sont des chefs de service. يقول لك معليش نخدم برك باش ما نقعدش الشوماج. ما تخدمش برك باش ما تقعدش الشوماج، نو ما لازمش نخدموا هكذا. خمم باللي عندك لازم يكونوا متطابقين 100%. انا قلت لكم وقتاش نقدروا بوتيت المؤسسه تضرب بالنح شويه. لو كان باغ اكزومبل عندك 2 اني ادمي راك داخل في 3 اني، ممكن تقول باللي وعندك باغ اكزومبل لوجيسيال باي، عندك البي سي كونطا، يعني راك توفر تقريبا 90%. هذه لا كونديداتور نتاعك الي بريسيلكسيوني وتقعد دو كوتي خاطر ممكن يتصلوا بك. نعم بصح الا راك تشوف باللي هاد واش راهم حاطين هما واش عندك نتايا ما يطابقش 50% فما وما تحت، ما راحش ياخذوك. تري تري بيان. فوالا دونك كيما قلت الا عندك 2 اني ادمي ولا راح تكون اون سكوند كلاسيفيكاسيون ولا اون سكوند في لو كلاسمون راح تكون فقط الثاني، خاطر لازم نشوفوا قبل اللي عندهم 100%. ماشي كيتو لازم نشوفوا، ولكن هذا هو لو بوست واش يسحق. ماشي هكذاك برك ناخذ هذاك شنو عجبنا ناخذ هذاك شنو عجبناش. لا الا راك تاخذ 100% من المعلومات اللي عندك نتايا تطابق واش عندك في لو سي في نتاعك واش كاين في لا ديسكريبسيون راح ياخذوك.
100% 90%. داكوغ 50% فما تحت ما ناخدوش، ماشي باسكو ما ناخدوش ما نحبوش لا، راح ناخدو السي في تاعك، راح نحطه في لا باز دوني تاعنا، وكي تكون كاينه اون اوتر اوفر كيما موالفين نقولوا لكم، يكون كاين منصب عمل اخر اللي طابق السي في ولا لا كونديداتور نتاعك، حنا نتصلوا بك. ودرناها شحال من خطره، واتصلنا بالعباد اللي كانوا ديجا بعثوا لنا وقالوا لنا لا لا خلاص ما نسحقش، هذه انا بعتها صافي لونطون، ولا راني دوكا عندي، لا لا نحبس، لا لا نزدت، يهضروا معنا يقولوا لنا. دونك فوالا كي يكون عندنا ان بروفيل راح نتصلوا بك. Voilà, est-ce que عندكم سؤال آخر؟ Avec le bleu, s'il vous plaît. Ça va, monsieur Mustapha, vous arrivez à voir? Des fois, c'est... Je pense que c'est la lumière اللي كترى، ولا كنطفيها لكم ما راحش تشوفوا لي عيطي. Kima les surqualifiés, hein, la même chose. Que ça soit pour un candidat ou une candidature, un CV qui est qualifié, qui est sous-qualifié, ou bien un autre qui est surqualifié dans la description. ما ناخدوش au pif ولا au hasard خاطئ، ناخدو على حساب التطابق. إلا طابقت ما ناخدوش فقط الكلمات وبليك فوالا باك بلس 3، يعني قلت لكم كاين هنايا راهو يطابق بعدة نقاط، في عدة نقاط، ولكن ما راحش يتنخد لخاطر ما راحش يؤخذ بعين الاعتبار في هذا المنصب تاع العامل. ماشي معناتها السيد ما يعرفش ولا ماشي مليح ولا هو نو، السي في تاعو ما يطابقش هذه لوفر، هذاك المنصب العام. Très bien. Et pour les surqualifiés peut-être, donc généralement c'est soit les surqualifiés qui ont le surqualifié واش معناتها surqualifié في يعني l'expérience نتاعو راهي سوا بزاف كبيره على واش دوموندي هذا لو بوست هذا بوفوار واش يدوموندي، دونك سوا l'expérience نتاعو دونك هي كبيره، سوا لو سالير نتاعو il est élevé، دونك هو يقول لك انا نعطي 4 ملايين فقط، ولكن نتايا لي بريتونسيون سالاريال نتاوعك راح يكونوا بوتيتر 7 ملايين 8 امبوسيبل، راح يمام حتى واذا قلت له 6 ملايين ما يقدرش يطلع فوق لو سالير اللي راه حاطه هو ولا لا فوقشيت سالاريال اللي راه حاطها. ولا دي فوا اوسي يكونوا سوركاليفيي في لا فورماسيون في لو ديبلوم. باغ اكزومبل كي يسحقوا واحد بالك يقول له غير ان تكنيسيان سوبيريور ولا ان تكنيسيان في لو بوست هذاك يسحق هذا لو ديبلوم ولا هذا لا فورماسيون، وانت تروح له تقول له انا عندي ان ماستر ولا دكتوراه ولا درت des études supérieures. Vous serez surqualifié pour le poste. Ça existe. Mais chez les sous-qualifiés, ça existe le surqualifié aussi. Et dans les deux cas, je ne vais pas vous mentir, vous serez recruté en tant que surqualifié pour le poste, vous n'allez pas apprécier votre travail parce que c'est pas ce que vous voulez faire en fait. Vous le faites parce que vous êtes obligé. محتاج هذاك العمل باش راك تعملوا. ولكن فوالا إلي سو كاليفي كاع عيتيك ما راكش حتعملو لخاطر ما راكش المردود نتاعك ما راحش يكون ماشي مليح. ولكن تو ديبون مؤسسه اذا كانت عندها وقت لا فورماسيون وما تحقش هذاك لو بوست فيت في الان عاجلا، تقدر دير الفورماسيون تتعلم بغرضك اكسترا، ما فيهاش عيب وكاع ما حتى كيما نهضر معلم. بصح الا لو بوست الي اون اورجونس ما راحش تقدر تعلمك لا لونتربريز فوالا، ولا راح تاخذ بزاف الوقت باش تعلمك وراح البير بوكو بلوس اوسي، دونك نتايا ما راكش حتتعلم. الوغ عامروش مسيو عامروش
Monsieur Amirouche, c'était quoi la question? Parce que Anaya, je ne sais pas l'équipe. Ah, خلاص أنا اشترى. L'équipe Hijab, vous travaillez bénévole. Nous sommes une entreprise qui est spécialisée dans le recrutement, monsieur مختصين في التوظيف. احنا يا ماناش ما فهمتش لا كيسيون تاعك بصح. On est une entreprise privée, agréée par l'État, conventionnée avec la NEM. واش نحب تعرف ثاني؟ لي كونديدا حنا ما ناخذوا عليهم حتى حاجه، وخاصه هدايا خاطئ يعني يعاقب عليه القانون. دونك حنا ناخذوا غير لي سي في. من فضلكم ابعثوا لنا لي سي في. جو سي با سي هذه هي لا كيسيون تاعك مسيو عامر، واش ما فهمتهاش مليحه. قولوا لي si vous avez d'autres questions ولا زيد فهمني peut-être ما فهمتش la question. Du bénévole, on fait pas du bénévole, ça c'est sûr. ولكن حنا رانا هنايا باش نساعدوا هاد لي كونديدا باش يلقاو المؤسسات ولا لي زوفر دو ترافاي ولا الخدمه اللي تليق بلو سي في نتاعو، لي كومبيتونس نتاعو، المهارات نتاعو اكسيتيرا. فوالا فوالا هذه هي الا كانت بلا مزيه. Monsieur Gosto bien dit, est-ce que vous prenez en considération la lecture des CV? Il y a Monsieur Gosto, il a on prend pas en considération. Je pense pas que les candidats qui ont les colonnes, c'est normal qu'on prend en considération la lecture. C'est pour ça que je pense que c'est logique. Qui fait نخدمو sinon? Qui fait Voilà, Monsieur Amirouche, c'est gratuit pour les candidats. Voilà. Alors, Monsieur Monsef dit qu'il vient de rejoindre le live. Monsieur Monsef, on va enregistrer ce live. En fait, les معكاين ما عندهمش فيسبوك، دي فوا يقولوا لنا ما عندناش فيسبوك اكسيتيرا. عندنا حنا اون شين يوتيوب كي جاب الجيري، دونك نحطوا لكم لو لين تاعها ثاني في لي كومونتير، تقدروا تروحوا لها. La chaîne YouTube هذه on va regrouper toutes les vidéos qu'on a déjà publiées, que ce soit هذه ولا واحد اخرى، تقدروا تشوفوهم بغرضكم. Je pense que راح تكرهوا شويه parce que là c'est on est à 47 minutes à peu près. Mais bon, c'était un sujet très très intéressant, Monsieur Mons. On a commencé à parler par rapport au gestionnaire des ressources humaines, le poste هذا وشنو هو. من بعد دخلنا شويه في لماذا ما نبعتوش كل لي كونديدا اي لي سي في ولا ما نعيطوا لكمش كاع. Voilà. Donc vous pouvez voir le live une fois enregistré comme vous souhaitez. J'espère que j'ai répondu déjà à une question pourquoi on répond pas, on n'envoie pas tout le monde, pourquoi on n'appelle pas tout le monde. Là. Monsieur Bostouana, je ne parle pas du reste des personnes là. Non, je parle de ClickJob. ClickJob lit tous les CV, on les lit. On les scanne. Des fois, on a كاينين عباد انا حافظينهم tellement ils les envoient à plusieurs reprises depuis l'existence de ClickJob. 2019 كاين واحد مسيو فهد هدايا راه يبعث لنا في السي في تاعو الى يجوز منا ولا يعرفنا ولا غير شفنا لو سي في تاعك من 2019. ClickJob lit tous les CV, les CV version papier, électronique, le site par main, tout ce que vous voulez. On lit les CV. Si on a besoin et si le CV correspond à comme offre, croyez-nous qu'on sera ravis de vous envoyer, de vous appeler. En biologie, j'ai un difficulté pour avoir un job. Envoyez-nous déjà votre travail.
Pardon, envoyez-nous déjà votre CV. On essaiera de vous trouver un travail. Par contre, qui m'a dit, il a vous êtes nouvellement diplômé, fraîchement diplômé, ما تروحش عند وين راهو ماشي هذه ديسكريبسيون ما تروحش عند une description اللي تحقق une expérience d'une année minimum. إلا راك fraîchement diplômé ما تحطش كاع في المينيموم. روح ابدا تخدم في اللي ما يسحقوش l'expérience. Après, il faut faire des sacrifices. ما تقولوليش ومن بعد le salaire ما شويه والمعيشه غاليه. On est jeune, on doit نعياو. Voilà. Donc عياو un tout petit peu pour avoir de l'expérience pour après négocier. Voilà. Voilà, les CV نتاعنا, tous les CV que nous avons sont répertoriés, soit oh my god, راحت لي report. Ils sont bien classés par tout ce que vous voulez. Les noms, les prénoms, croyez-nous que la base de données CV. قلنا لكم ديجا ارواحوا كاين وين كنا نحطوا شويه هكايا. قلنا لكم نديروا une journée ouverte pour des gestionnaires RH, pour des stagiaires. الا حبيتوا تجيو تشوفوا كيفاش نخدموا كون جيتوا. malheureusement ما جاوش ما جاناش جاونا حبيبات برك بدينا نخلص. Dans la réponse défavorable, au moins un email pour nous informer. Merci. Monsieur Bosto, on envoie on appelle carrément les candidats dans une réponse. Si la réponse elle est défavorable ou si le client nous dit que la personne elle ne répond pas aux critères, hein, on envoie pour informer, on appelle, etc. On informe. Après, des fois, on n'a pas un retour de l'entreprise. C'est pour ça qu'on ne peut pas se prononcer non plus. Voilà. C'est pour ça que maintenant, j'ai déjà un retour. Pourrez-vous m'orienter pour rédiger un bon CV? Oui, on a déjà. Je vous envoie directement les répertoriés. Merci. Monsieur Mansab, je vous envoie directement vers le lien de notre page YouTube. D'accord? Donc, c'est Clinique Job Algérie. On a déjà fait une vidéo sur ce thème. Comment rédiger un bon CV. Ou là, aussi, le début, on avait parlé aussi de rédaction de CV. Alors. Voilà. Merci. Voilà. Et les candidatures en éthique, elles sont soit voilà, soit c'est pour retenir ou pas retenir. Soit on envoie, soit il ah oui, il si, monsieur, il un mail, si. Ben, essayez de nous envoyer peut-être votre CV cash offre les mat tabaqsh le post نتاعك et vous allez voir que يلحقك un email. في le site, في le site تاعنا, روح le site نتاعنا. Monsieur Bosto حوس على un post وين ما يطابقش كاع مع le CV تاعك. Vous allez avoir systématiquement et automatiquement une réponse. Ou bien, et vous allez avoir une réponse aussi. Voilà, Kain, le YouTube pour Monsieur Mansaf. On y va les collègues la page. علاش ما نعيطولكمش دونك فهمتوا علاش ما نعيطولكمش دوكا دائما ميم تبعت لو سي في تاعك لازم يطابق. ما نقدرش نبعت واحد ما يطابقش. هذه هي كابا نكونوا عيطنا عليك ديجا كابا نكونوا هضرنا معاك ولا غير جي فريمون اونفي لو كان كاش واحد مني هضرنا معاه ديجا عيطنا له هضرنا معاه مي ما كملناش معاه نوبلو. اي با باسكو واش هضرت لنا ما يطابقش ثاني مع واش المؤسسه راهي تحتاج. فوالا تو سامبلومون. يعني قلت لك soit c'est pour le salaire, soit c'est surqualifié, soit c'est sous-qualifié.
سواء عندك بالك طرحنا لك اسئله خاصه في لو بوست هذا اللي تحتاجها المؤسسه هذه وانت ما جاوبتناش ولا ما عرفتش ولا ما درتهمش، ماشي مشكل. دونك ما نقدروش، سي بور سا كو ما راحش يكون كاين ان ابل. Monsieur Rousseau, apparemment vous avez posé une question. Donc, on opère sur la wilaya d'Alger, hein, sur 16 heures. Des questions, d'autres questions, vous avez d'autres questions? Donc, pour tout ce qui concerne la Wenhinaya, ce qu'on fait, tout vous pouvez le trouver sur notre descriptif déjà. فوالا واش نقول لكم انا تعلموا تقراو. كاين تاني العباد يقولوا لنا وين راكم جايين، يبعثوا لك ميساج باش يقولوا لك وين جاي انت. كيفاش دخلت لاباج تاعنا وشفت وقريت لي زوفر ما قدرتش تروح وين كاين لو ليو، برك لادريس ادريس هاي ادريس برك يا سيدي عيطنا في التيك. لازم نديروا ثقافه نقراو، اقراو، نتعلموا في نفسنا اننا نقراو نيمبورط كوا، نقراو يا اخي، نثقف، نشوف وشنو هاد الشيء، واش يدير، واش تخدموا نتوما، واش نديروا، نروح نقرا، نروح نحوس. نهار بصح تلقى ما لقيتش، هذاك النهار بعد هنايا راني معاك. فوالا سي المومون جيماجين باسكو لا هاد لا فيديو راهي طولت. دونك فوالا رانا حطينا لكم ديجا لا شين يوتيوب تاعنا، دونك ابونيفو لا شين يوتيوب، اكتيفي لا كلوش هذيك باش يخرجوا لكم لي نوتيفيكاسيون. même هنايا في كيف جاب، دونك abonnez-vous, envoyez sur notre page LinkedIn, Instagram تاني كاين. Partagez surtout les publications, aidez-nous, voilà, aidez-nous à partager. Des fois, tellement on partage et tout, il y a des coups, des arrêts, voilà, ils nous arrêtent. Donc, partagez, aidez-nous à faire passer le message et le post avec à plus de personnes, à un grand nombre, باش يعرفوا d'autres personnes. Voilà. Abonnez-vous, Instagram, LinkedIn, Twitter, YouTube. Donc, نحطوا كاع les vidéos هذوما sur YouTube. Et puis, vous pouvez les voir et les visionner, visiter notre site web. See you, ابعتونا et vous allez voir. See you, essayez d'envoyer, vous allez voir. واش نقول لكم، انا ما قعد لي نقول لكم غير شكرا على حسن الاستماع والمتابعه، يعطيكم الصحه. C'était un plaisir, toujours un plaisir de vous parler. Et puis prenez soin de vous. بالك على روحتكم. Bon week-end. عيد وطني، عيد الاستقلال سعيد ان شاء الله. ربي يرحم الشهداء نتاعنا، ربي يخلي هذه البلاد توجور في العلالي، ربي ينحي علينا الوباء هذا، الناس اللي ماشي ملاح يبعدوهم. اي بي ان شاء الله. بون ويكاند، بون لون ويكاند.